مرحبا، اليوم بدي اعمل انا وياكم طريقة حلو لرمضان باقل من 10 دقايق. عنا كوب حليب، 300 ملي double cream، وفينا نستبدل ال double cream بقشطة، 5 معالق طعام سكر، 3 معالق مليانين نشا، 3 حبات هيل، جوز الهند وجوز للزينة. لنبلش الطريقة مع بعض. بسم الله. بحط السكر فوق الحليب، كمان النشا، وبحط الهيل. هلا بحركن على الغاز تحريك مستمر. بس سخن الحليب بهيدا الشكل قبل ما يغلي ويشتد المزيج. هلا بحط فوقن ال double cream. بسم الله. كمان بكفي تحريك ليشتد المزيج. هلا بس اشتد المزيج بهيدا الشكل، هلا بنحطهم بالصينية. بشيل منهم قبل الهيل عشان اخدنا النكهة المطلوبة. بحطهم بالصينية. كمان بشيل هيدي الحبة. شلت 3 حبات الهيل اللي حطيتن. هلا بحطها على جنب. بس بردت الحلو بحرارة الغرفة، رح احطها بالبراد اقل شي ساعة، وقبل التقديم منزينها. هيدي الحلو بعد ما سقعت بالبراد منيح، لنزينها هلا مع بعض. برش جوز الهند، كمان جوز، كسر الجوز شوي بهيدا الشكل ومنرش على الوجه. حلو كتير، سهلة وسريعة، بتتحضر بأقل من 10 دقايق، وكتير عن جد طيبة. هلأ لنجرب مع بعض كيف طلعت. هيدا الشكل النهائي. هيدا الحلو اللي عملته انا وياكم باقل من 10 دقايق. بتمنى يلي بيحضر الفيديو يبعت تعليق اذا عجبته الطريقه ام لا، وان شاء الله بشوفكم بالفيديو الجاي. bye bye.